أنا يفكران يخبران لعلم أن مدماء بزوحات نجارات حليف لينا بوشت مالتيو سلازي تايو فارق زي يحط تريو منامن كاب سدس كود من دس بحد حدر نجبر نولد ننبر نخبر بحدا صبين ندخا كاب سدت كود من دس سلام همين ناخم دحنا دخم بيت سوي همي سلام دو أنا دحنا إيك سوير مسكين بدنا أخم مو سلام خم بزح ترفي بللي همين ناخم دحنا دخم تاي توات أفني كل سلام دو بأنا كل سلام إيك سوير مسكين بدنا أخم مو سلام خم بزح ترفي بللي أنا حنت حفت ناسي قد أميت موتشيني بيدا يشرح خدام حنت حفت ناسي يو الفقرني أتداولو مالتي سربرايز قوراتهم خدنا بهالي قلي مالتي كأولا لا تسبين دخا لبهال يسأل أقروت له بقى بملعب تيك توك تاخد خد تسبين دخا فيسبوك تمز أخد تسبين دخا بقى زعينت فيديو تاتيو بزحو مالتيو إن حدا نقر مجمرة تاي تشكرن هوش تسبين دخا مالت تاي تشكرن هو حدا تقول على فقرني عند حرالي هو بقلصي أي فقرني عنني أي تبيك يولو حدار قبرن أخولو ملس كواي لعالة بقراج أخونا لالو مالتي تتبين دخاسي بقى بزو حاوردهم عديو خن بقى بتري دقان استيو ندالة تيك توكي فيسبوك مول أخنا تاي تشقرو بقى تبين دخا مالتي تاي تشقرن هو ما ندحر امنس هاليكو فقر ندحر هاليكو رحقة تاي والسني تشقرن هو كأولا لا حد نقر له كلهم دق توعتي لحدا يخوني كلنا دق قالستي لحدا يخوني مخنياتهم هندي دق توعتي أمناتنا هندي دق قالستي لي أمناتنا هنا مالتي دمنقط سلازي بزحت دق توعتي لي أمناتنا يوم مالتي مخنياتهم كل حدا يخوني بقى الصوت تلبزح بتري إثيوبيا خوينا ما بزعدي سبيتي أرشل أخذ لهم حدا رمي يقبروا يولدوا بنا سدت لنا سويتهم الحمد لله يتفروا الحمد لله يمرعوا القرشوا الحمد لله سويتي أتيلو إذا النهود إنه خوينو جين بزحات للا أمونات إنه دقم حزم حدا رملت أبويو السلاوزي قم بحقن علالت نرعى تعبي تشاشلي الصلعة خوينو خلته سواء سويتي نفعت إنه مالتي رحقت لي والسنو لا ما خخرو بزح عمت لصنحو إنه خلص حدا يخوني مالتيو الناس تصبين دخاسي من ملكاوي نجاري واللي وانا يسوي يتصبيله استاغن سلط يقتسي من مالته يخوني بقى تطيقوا يا ملس كوايو السال القرطه فلط انا على وسان الموسان كون كخلتي تصبين لخال بالطياقي مالتيو እና ያው ተቆልዓ ሕዚ ልበለቲ خاليو شعاتو ግን بጣعሚ ደስተኛ ይነበረ ትክክል ገጹ በቃ ሁሉ ነገር ሲ በቃ ገጹስ እንደይ ወይሽሉ አጋጣሚ ድንገት ደኾይኑ ሰርፕራይዝ እንግዲህ በጣም እንትን ስለሆነ ያደነግጠካ ስለሆነ ወይሽሉ ትዳናግጹ ዱ ግራአቲ ወዱ ምናምን ኮን ከሊም ያው ሻዓቱ በጣም ገጹ ሁላ ምናምን ደስተኛ የሆነ ጊዜ ተደነውሕ ምናምን ጽበይ እንደኻል በጥያቄ መስቃረውለ ገጹ ሲ በቃ እንትና የሆነ ማለት ነው እና ያው ሁሉለ አስደት ለናሰይት ምታይ በጣም እድለኛ ሰባያ አስደት ለናሰይት ላጥያ ማለት ነው አስደት ለናሰይት ላጥቲ በጣም እድለኛ አቡል መረቆዩ ማለት ነው ምክንያቱም ናስደት ሰይቲ ብዙሕ ነገር ተሸክማ አትሐድር እንኳን ናዕላ ሓዳራ ውላደና ናዕላ ሰውያ አይኾነዋ ናማንም ውላድ ላባጽሕት አትር ለይቲ ናማንም ገዛላ ጽሬት ናማንም ሽንቴት ላ ጽሬት ሰምዓ ሐምዴ ሰምዓት رئي حمدي ريت لا تأميا أي تأميني لحمم أي حممني ولا لتشك مال تحدري أمالتي سلزي أبسدت لنا سويت بتاعي مالت بتعمي عدلنيا مالتيو إن حواتي بتعمي بقى أنا تقول عاق اسمي لمسوارسي بزح لفعنا أننا بتيك توك لب فيسبوك لو مالتي إذا استككلي يخوني بقى
لمنتاي بقى ساعات طيقته ملس ساعات دلي بقى احنا استايت ملكتنا لتقلعسي مرانا لمشوارسي بزح نجر انت بدنا صحفنا ምናምን ማለት እዩ لفلو مأكبي ምናምን እንታይ ይገብረልና እኮ ምንም ይገብረልና ነገር የለ እና ተቆል علي ያው ሕዚ ሃምትልት ነገር እንደሆነ እኔ በጣም ይልፈትያ ካውለ ጊዜ እንድሕልያ ነው ሕትለ ክጽበያ ትክክል እዩ ምክንያቱም ሓንቲ ሰበይቲ ሓደ ሰብኣይ ትራሕቁም ለነብሩ እንድሕ ኮይኖም ኣብ ማእኸሉ ዝፍጠር ነገር ኣይፍለጥ እታ ሰበይቲ ዋላ ምንም ነገር ተደይገበረት ሰብኣይ ስለልኾነ ምስ ሰብኢ ክውዕል ምስ ሰብኢ ክጋነ ክሳሓት ክኽእል እዩ بلت صحة اللي ياو كل نجار كسمع معك خلاف تكية كولد تولد تخل تسويتي كولد السلا إذا حد اللي مفلي لا اللي يخبدو بقى قط أم نجارسي يقط أمي حمزة عيد نجار ترحقها كسبيت خا ترحقها من وارسي بزح كجاجي كسل الخيل بدعم يخبدو له ماجو ياودك على سوين تنقع نخيل بقى الفون فوتي سوينا نحتفل لنا اسكم نقاني ولنا نصبي نخل سواء جن أقط أمي مس بزحلة وعلو صراحة تخدلو منامن سلا قط ما نجار عيفلت مالتي أنا يا برحقت فقرين اشتيك خبدي مالتي بتلي عمتات بزح عمتات انحراق طرو بتعمي خبدولتي بقى تسواء سيك جاجيك خلي ودي توعتي سالخنا كجاجيك خلي مسوتو علي مسوت الجاني اللي قال بزح هذا كان سوينا ناس وعينا جاجي مالتي بقى هاد حدثي بقى سواء حمل ساعة ناس بقى أنا بعد حدث سواء ندلي سننا بزحات مالتي أنا سالخنا تسواء لله كتنقر أي خلي مالتي مخنياتهم سواء بقى سواء سالخنا كو زنقر زي تقبر لله قجو مبلش هينا قجو مبتتان مصلو مالتي أنا برحقت فارسي بتعمي خابدنا منت لقودلو كون كخليو كل ده هنا ياو نشتيو مالتي سلازي حواتي ياو حفتنا له من مالتي هنا تتصبيها لا يتصبيها تلي تصبيها له إجزاوي راملكنا على لولو إنه هو طرح بسلام كاو سدت بسلام لو عداي ولا سدت بقونة بحس ساعات على نحضر بتعمي فرح اللي جزيو مالتي حاجة حنا تينا نحسب نوعنا بقى بسلام لأولادنا لبيتسونا لو نفتيو مروا عدنا يملسنا ولنا صولت نقبر مخناتهم سدت وصل لنا حد جزي تيهم نخون تيهم دقت منا عيفلت احنا قن حسونا ينمت بزحي مالتي سلازي حواتي ياو كل نجر قدمنا نفسنا إن نحسب مالتي لو عنا نحسب إننا زان ناس بعلنا نحلينا لنا بعلنا نحسفلنا يقبئنا مخنياتهم بقى أبسط دسل لنا بقى عدل المسب من ما يخوني اللي هو ما يأتي سويتي اللي هو مفتحوا اللي هو يولدوا من مالته يخوني اللي ودتوا عتيسين جنة غيب لنا مخنياتهم عتنا لولو إجزاوير صحفوا وانهم مالتي حدثوكو مثل فوتيو اللي نبرهم خنوكو هندينو تعدلتيو جن إجزاوير مثل فقد إذا ما مستفتيو خلص مستفتيو سب أي نبري إجزاوير مثل فقد إلى نبر دامي نحوتي معري سلال خنا مجمرة حنا وسدت نفسنا نقدم لنا لو عنا سلنا عنا نحسن لنا بقى سلنا خلا حدقنا نوعنا بزح لحسنا قرننا بزح تقطعنا لمسنا نقر أوزعد ندي وتأوردنا وندي منكرنا عندي حسابي جنقين هو وصل الخنا ياو نوعنا نحس دامي ود ساعتها يخديوك مزيوم ياو خالت سيد كأتي منهم بلنا أزين نقدس لنا لو عنا نشبره لسيه بلنا هاي مالتي تخلي نقر يا أخلنا بقى تخلي حسابي أخلنا تدخامي أخلنا فوي بلنا نرسله حواتي معنا الناس حفتنا لي أو لحسوت زاوية ملاك يساق حلا نعتا ندحول ولا أمنت ندحرها اللي ولا كصبيون دحلي خونا لله نعتا لولو معاتي ومالتي ساطر حد حنا تتدامي نعتا لولو حداري نعتا لولو سواعي أي تسني بزح زين لكابد نجر منامن ساعي خوني قال لي أو هم تلولو اللي ندخلوا
ليتداولنا قننا هنا قلقل اللي بهالنقر يتناقروا زي تكلا يخوني قديت عند حليت تداول خوين خلا خابدوا التي مالتي ولا زي تداول خوين خاقن يا حاسة خلت الجلالة إخا مالتي أحاتي معري نا فيديو زي مسر شير لايك كومنت ناقوركم بيت سريخون خملة سبسكرايب بمقار بيت سوخون